كيقولوا مبسوطة من هاد l'astuce هادي، vraiment واعرة واعرة ديال شتا. خربت séchoir séchoir. واحد السلام عليكم، مرحبا بكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم ان شاء الله بصحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي هدى فلوق. la vidéo ديال اليوم spéciale spéciale، عمرني درت بحال هاد ال style ديال les vidéos في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد مجموعة ديال الخدع اللي انا شايفاهم في تيك توك او في مواقع التواصل الاجتماعي اللي كيعاونوا normalement باش نديروا الميك اب ديالنا بطريقة سهله. غادي نخلي لكم غتشوفوا كلشي في la vidéo. قبل ما نبداو la vidéo بغيت نقول لكم ما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي وتفعلوا زر الجرس، وان شاء الله غادي تشوفوا معايا بزاف ديال الفيديو زوينين بحال هكا واحسن من هكا ان شاء الله. الى عجبكم la vidéo خليو لي commentaire زوين بحالكم، ويلا نمشيو نشوفوا la vidéo. et voilà، انا قربت لكم الكاميرا البنات. دابا غادي نبداو. المهم ما ديوش على وجهي، راه sans make-up، هكذا gloss خفيف وصافي. قبل ما نبداو بغيت نقول لكم ما تنساوش تشاركوا في القناة ديالي، والى عجبكم هذا الفيديو كثروا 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 من les likes، ومرحبا بكم. وما تنساوش تشاهدوا les vidéos اللي ديما كنقترح عليكم، اللي غنخلي لكم الصور ديالهم على التوالي هنا وهنا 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 وهنا. يلا نجربوا هذا الحماق ديال هذه المرة هذه وديال هذا la vidéo هذا، وبالاستعانه بالتليفون ديال بابا اللي غادي ناخذ منه les vidéos اللي غادي نبداو بهم. يلا معايا. وبما اننا غادي نديرو يعني حشمانيه بنات ما مصاوبينش، بما ان حجباني ما مصاوبينش، فاكيد اول حاجة غادي نبدا بها هي انني غادي نقاد حجباني بشي طريقه اخرى اللي ما تبينش ليا حجباني ما مصاوبينش. وغادي نشارك معكم واحد l'astuce اللي غادي نخليها لكم هنا ولا هنا ديال كيفاش تصايبي حجبانك بطريقة زوينة ويبانوا هكذا مقادين ويتفيكساو وزعما يبانوا هكذاك مقادين ومفيكسين وزوينين. المهم انا ما باغاش نبدا بال fond de teint هو الاولاني، على وديت هاد l'étape هادي حيت غيكون فيها هاد les gels هادو اللي كيفيكسيو الحجبان، وهاد les gels اللي كيفيكسيو الحجبان كيخسروا المنظر من مورا ما كديري منهم fond de teint. فداكشي علاش فضلت انني غادي نديرهم من الاولاني، نبدا بالحجبان هما الاولانيين وعاد ندوزو لل fond de teint. اول حاجة كتاخدي هذا كديري فيه، المهم عادي راه ما مبينيش هادشي ولكن راه باين، ديري فيه. المهم انا غادي ندير فيه ماورد، ماورد خوطه. et voilà البنات، ها هي l'astuce ديال الحجبان. vraiment انا كيف ما كيقولوا مبسوطة من هاد l'astuce هادي، vraiment واعرة واعرة واعرة. هاد l'effet ديال الحجبان شحال هادي وانا كنقلب عليه، jamais عرفت نصايبو. دابا vraiment واعرة بزاف. شوفوا كيفاش جاكم الحجبان عامرين وغلاط كيف ما اي بنت كتبغي يكونوا حجبانها. دابا غادي ندوزو لواحد l'astuce اللي صراحة شحال هادي وانا كنشوفها وكنقول كيفاش واش ال fond de teint ديال Catrice هذا. vraiment انا اصلا تيعجبني زوين بزاف، كيدير خدمته، ماشي كيغطي ولكن زوين، كيعطي واحد l'effet زوين. ولكن الجديد اليوم هو ان ال fond de teint غادي نديروه في واحد الحاجة اللي غادي تخليه يكون full coverage اكثر واكثر واكثر. نجربو ensemble. يلا غنخلي لكم la vidéo هنايا شوفوه، و ما عرفتش واش في شي واحد فيكم جربها ولا لا. قبل ما ندوزو لهاد l'astuce هادي بغيت نقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة ديالي وتفعلوا زر الجرس، وبحال هاد الفيديو هادو ان شاء الله من القدام هما اللي غادي يكونوا، وغادي يكون اكيد المحتوى اللي هو الاساسي. غناخذوا كاس ديال الماء البنات، كاس ديال الماء، وغناخذوا ال fond de teint ديالنا البنات اللي انا كنعتمد دائما. وغادي نشوفوا واش التغطية ديالو غادي تزاد او لا بالعكس. غادي ناخذ ال fond de teint، ها هو، ها الكاس، نحط ال fond de teint هنا، ها الكاس ديال الماء. غادي ناخذ ال fond de teint، غادي نعمر هاد ال tube. L'astuce البنات هو انك كديري ال fond de teint في الماء بحال هكا. نزيد بحال هكا و كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. و كتاخذوا pinceau، شي pinceau، وكتهزوا fond de teint بحال هكا. ما عرفتش انا واش غتصدق ولا لا، هي astuce، انا ما عارفاش، حنا غنجربوا ensemble. غادي نخشي ال pinceau وغادي نهزو fond de teint ensemble، voilà. ولكن البنات خاصنا نعصروه مزيان. انا غنعصر بيديا باش ما يمكنش ندير هاد الميكروب في وجهي. Et voilà، اجيو دابا نجرب. المراية المساند الرسمي ديال ديما. نحطو ال fond de teint على وجهنا. اوه، واش كتشوفوا اللي كنشوف؟ واش كتشوفوا اللي كنشوف؟ شوف شوف شوف. النتيجة اللي حصلت عليها بال fond de teint، ولكن اللي ما عجبني صراحة هو هي كيولي ثقيل في ال coverage وكلشي، ولكن البنات راه ما كيبغيش يت estompa، راه كتحسي به كيولي كي مجبد معلق. غادي ناخذ هاد ال ما عرفتش كيسميوها هادي، المهم هاد l'éponge هادي ديال هادو ديال شأن البنات، وغادي ن estomper بها هاد ال fond de teint. Et voilà البنات، l'astuce ديال ال fond de teint. ها انا صايبت ال fond de teint، vraiment هي زوينه، نقدروا نقولوا كت couvrir، ولكن صعيب بزاف باش ت estomper ال fond de teint، صعيب بزاف باش انك يعني تحصلي على واحد ال couvrance بسهوله، كياخذ لك الوقت. فكنظن اننا ناخذ fond de teint full coverage غيكون احسن. شحال غنعطي لهاد l'astuce هادي؟ غنعطيها 4 على 10. ما غاديش نعطيها بزاف ديال، حيتاش ما تستاهلش بزاف ديال النقاط. دابا غادي ندوزو نديرو ال anti-cernes، حيت ما عنديش astuce ديال ال anti-cernes. غندير ال anti-cernes عادي وغادي نرجع معكم وما تزابيوش، خليكم معايا البنات. صافي هكذا، ها انا قديت وجهي مزيان، درت ال anti-cernes، بقى ليا ال contouring واللي غادي نستخدمو فيه واحد l'astuce اللي غادي تشوفوها معايا تما بالسكوتش. انا ما لقيت صراحة سكوتش في الابيض، فداكشي علاش اضطريت انني غندير سكوتش في ال noir بحال هذا ونجربو، حيتاش انا ما عنديش contouring كيفاش كيقولوا له، يعني liquide، عندي بودر، ما عنديش حتى بودر. غادي نستعمل غير palette ديال les fards à paupières. المهم غادي ناخذ هذا السكوتش هذا اللي مسكين جبتو من قاع البحار. Voilà، غنحل فمي. Oh my God. Voilà البنات، l'astuce ديال ال contouring كانت ناجحة ناجحة مزيان. انا اللي عذبني انني ما عنديش pinceau اللي غادي ندمج به ال contouring، فاضطريت انني ندمج بهادي، وهادي كتعذب شوية في الدمج، ولكن انا راني عجباني l'effet ديال ال contouring اللي عندي دابا في حنيكاتي، vraiment زوين. دابا غادي ندوزو لل contouring ديال الانف، واكيد غادي نوريكم واحد l'astuce اللي vraiment حتى هي كتبان زوينه. ما عرفتش واش غادي تصدق معنا او لا. شوفوا la vidéo، غادي نخليه لكم هنايا وشوفوا واش كتستحق او لا. والمساند الرسمي غادي يكون هو الفرشيطه. Contouring اولا la couleur اللي غادي نخدم به ال contouring، زعما l'objectif هو ان الفرشة تجي gloss هكا، وانا غادي نركز على الجناب، mais انا كنظن بلي خاصني نخدم بهذا ال pinceau هذا. اش كيبان لكم ولا لا؟ هذا ال pinceau هذا هو اللي كنظن انه غيصلح. 2، 3، تا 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 تا. نشوف هادشي كيفاش خرج. بلاتي نشوفوا الغلط اللي طرا، هو ان ال pinceau خرجت ليا حتى لهنا. غادي نحاول انني ندمج هادشي بطريقة انسب. contouring ديال النيف اللي شاركت معكم 0 0 بحال هكا، 0 0 0. البنات، ما صلحاش، vraiment عجبتني بزاف. حاولت انني نصلح ما امكن، ولكن هادشي اللي طلع معايا. المهم غادي نقادو دابا، يا قاديتو مزيان وداكشي صافي، هكذا راه تيبان naturel، تيبان quand même احسن من قبل. ال blush غادي نخلي لكم l'astuce هنا اللي غادي تشوفوها، vraiment زوينة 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 بزاف، غادي تعجبكم. ما عرفتش واش غتصدق معايا ولا لا، mais كتبان انها vraiment زوينه. غادي ناخذ pinceau ديال الحجبان، ديال pinceau ديال ال fard à joues. غناخذ هذا ال fard à joues هذا اللي هو كيجي شوية plus highlighter، ولكن تيعجبني، تيجي واعر. وغادي ناخذ هكذا يدينا وغادي نديرو هكذا هكذا، بحال كتهزي الخد شوية هكا، و غادي نحاول انني ندير ال fard à joues. واحد، جوج، ثلاثة. و l'astuce ديال ال fard à joues البنات واعر واعرة واعرة واعره. انا ديما تيطرى لي واحد المشكل، كنلقى راسي fard à joues كيهرب ليا في كاع البلايص، mais دابا شوفوا ليا كيفاش نكونتوري وكيفاش كيبان زوين وكيبان واعر. جربوا هاد l'astuce، خطيرة خطيرة خطيره، غنعطيها 10 على 10، vraiment واعرة واعرة واعرة. البنات، غادي ندوزو l'astuce الموليه واللي هي je pense ديال les fards à paupières اولا ال eye-shadow. ال eye-shadow البنات غادي تكون واحد l'astuce اللي كتبان زوينة وكتبان ساهله بزاف، mais ما عرفتش، normalement دايرين فيها ان دقيقة واحدة تنجح معاك العمليه. نجربوا ونشوفوا كيفاش، واش غادي تصدق معنا ولا لا. bien sûr انا حيت لابسه الوان ترابيه فاكيد غادي ندير مكياج اللي غادي يكون ترابي 100%. ناخذ هاد ال pinceau هكا، شوفوا انا جيت بحال الايلاينر، ما عرفتش كيفاش جا. المهم انا في الاخر غنقاد هادشي حيت ما يمكنش غادي نخليه بحال هكا. المهم غادي ندوزو للعين عاوتاني الاخرى وغادي ندير نفس الطريقة من هاد الجهة وعاد نرجعو. الصراحة البنات، هاد l'astuce كتبان ما خداماش، ولكن انا مضطرة نكمل التحدي حيت هذا كيتعتبر تحدي. فغادي ندوزو دابا الجهة الاخرى وعاد من بعد نصلح الاغلاط اللي درت. بلاتي، اول حاجة كما كتشوفوا هاد شخبط شخابط لخبط لخابط ما صدقاتش، فدابا حنا مضطرين اننا نقادو هادشي هذا اللي خربقناه وندمجو هاد التخربيق هذا كامل. البنات، غنقاد هادشي ونرجع. ايوا البنات، صافي والو، l'astuce ديال الحجبان ديال les fards à paupières 0 0 0. صراحة ما ننصحكمش بها، vraiment عذبتني، غير دات لي الوقت وما دارت لي حتى شي حاجه. كنصحكم بلا ما ديروها. صافي، كون كنت درت les fards à paupières بلا هادشي كانت غتصدق حسن حسن حسن. المهم 0 0 0، ما ننصحكمش بها. حاولت نقاد هادشي شي شويه، المهم حتى يبان هكذا شوية مقيقي، واخا صراحة انا ما مقتنعش بها 100%، ولكن صافي. غادي ندوزو دابايا l'astuce ديال قبل من الاخيرة اللي هي l'astuce ديال الايلاينر. البنات، l'astuce ديال الايلاينر غتعجبكم. كتبان ليا زعما مبدئيا كتبان ليا زوينه، ما كتبانش لي انها فيها شي تماره، mais غادي فين هو، mais نجربو نشوفو واش غتصدق. البنات، كتقول انك كتاخدي هذا ديال، راني بديت ولقيت راسي ما كنصورش. وكتاخدي هاد الزاوية هادي الاخرانية بحال هكا. المهم البنات، هذا راه ما صدقش، غنعاود نحطقو داكشي. المهم كتاخدي هاد الزاوية كما قلت لكم الاخرانية وكتحطيها في الاخر ديال العين. نحاول نقاد معكم، والله ما عرفت مع المرايه، بحال هكا هكا، وتاخدي الايلاينر كتعمريه هكا. وكما كتشوفوا هاد العين هادي هي quand même جات زوينه، وهاد العين هادي جات حال. l'astuce ديال الايلاينر 0000 ما زويناش، لا علاقه. دابا بقاو لينا deux astuces، بقات لينا l'astuce ديال الشفار وبقات لينا astuce ديال العكر. غادي ندوزو دابا l'astuce ديال الشفار، خليكم معايا. قبل ما ندوزو l'astuce ديال، قولوا لي واش عجبكم la vidéo هذا اللي حنا فيه دابا، واش يعجبكم هذا المحتوى هذا من القدام، نبقى نحاول ندير بحالو. و خليو لي كومونتيرات زوينين بحالكم، وهانتوما معايا. يلا فيديو ديال incense، وحده خاوية وحده عامره، ولكن مفاجاة في هادشي كامل هو انا شنو غنحتاجو. غادي نحتاجو ال séchoir. انا صراحة جاني ما زادو حتى شي حاجة الشفار، شوفوا جاني عادي جدا جدا جدا، كاين حتى شي فرق. وبالنسبة لهاد l'astuce غادي نعطيها 4 من 10. ديال ال rouge à lèvres غادي تلقاوني حاطها لكم هنا. فهي كالتالي، غادي ناخذ anti-cernes، عندي غير هاد l'anti-cernes، oups، عندي هاد l'anti-cernes شوية غالق. غادي ناخذ beauty blender، بما انني انا شوية دخلت fond de teint بحال درقتو، غادي نرجع ن estomper. gloss هادو عندي. غادي نحاول نكتب حيت كيعطي اللون rose، حيت اكتشفت انه كيعطي اللون rose. بالنسبة l'astuce صراحة ماشي اول مرة غادي ندير شي astuce بحال هكا، كنديرهم بزاف هاد les astuces هادو، ما عنديش مشكل فيهم. et voilà، هذا هو الميك اب اللي درناه بهاد les astuces. انا عارفه ماشي parfait ويمكن كاع ما زوينش، ولكن هادشي اللي عطا الله. هذا التحدي اللي درت معاكم، عندي ما ندير. يلا البنات خليكم معايا نشوفوا هذا الميك اب هذا كيفاش جا ensemble. et voilà البنات، هذا هو الميك اب اللي درنا اليوم ensemble ب les astuces ديال تيك توك اولا ديال بزاف ديال البرامج اولا بزاف ديال المواقع ديال التواصل الاجتماعي. هاد les astuces هادو كيساعدونا normalement على اننا نسهلوا الماكياج ونعرفوا نديروا الماكياج. mais انا بالنسبة ليا غادي يكونوا غتلاحظوا في la vidéo بلي كاين واحد جوج ولا ثلاثة ديال les astuces اللي عجبوني، والباقي ما كانوش بالنسبة ليا شي حاجة زوينة، vraiment غير عذبوني وسحبوا عليا الماكياج. وهذا هو الماكياج اللي حصلنا عليه اليوم بهاد les astuces. غتلاحظوا الفرق ما بين عنقي وما بين وجهي. راه انا حيتاش normalement خدمت غير وجهي، ما خدمتش عنقي فاش كنت كندير fond de teint، حيتاش هذا بالنسبة ليا غير تحدي. انا ماشي كندير ميك اب اللي غنخرج به ولا شي حاجة. كنتمنى يكون عجبكم la vidéo ديال اليوم، وكنتمنى يكون عجبكم بحال هاد الفيديو. اذا كنتو كيعجبكم انني نصايب معكم ميك اب اللي يكون هكا على حقه وطريقه ماشي بحال هذا، قولوها ليا ونديرو make-up ensemble مع بعضياتنا. والا كانوا كيعجبكم بحال التحديات هادو بغيتوني نبقى نديرهم من القدام حتى هي، قولوها ليا. ما تنساوش تدخلوا تشاهدوا الفيديو اللي غادي نخلي لكم هنا. ما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي، ما تنساوش تفعلوا الجرس. مرحبا بكم عندي في قناتي، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. بيزوات ليكم، bye bye.